اتربينا مع ام واب ناقدين. 24 ساعة ما بيشوفوش غير الوحش. 24 ساعة انت ما عملتش، انت ما جبتش ليه 100%، ليه جبت 99؟ ايه اللي بتخنك كده ليه؟ انت رفيعة كده ليه؟ هو فلان من 24 ساعة نقد بيطلع عنده هس من الايه؟ من اللوم والنقد. 24 ساعة كان بيتلام او ايه؟ انت ليه ما عملتش هنا؟ انت ليه ما شلتش ده؟ انت ليه ما عملتش ده؟ انت ليه؟ هو ما عندوش اجابات اصلا، ده عيب. فبيطلع عنده هس لان ما عندوش اجابات، اول ما بتقول له ليه بيبنك، ما عنديش. ده اللي هو مين؟ اللي اتربى مع اب ناقد او ام ناقده. ما عنديش اجابات انا. فيطلع بيخاف من المواجهه، اي بيهرب من النقد، بيهرب من اللوم، مستعد تذبحه ولا تقول له انت عملت كده ليه. ساعتها بيفتكر احساسه بالعجز، فيا اما بيهب يا اما بيعمل ايه؟ بيهرب خالص. هو بيحبك، بتحبني، بس احساس الخوف اللي عنده اعلى من الحب بكتير. انا اصلا ممكن يكون مش عارف حب، مش متفعله عنده قوي، لكن مشاعر طول الوقت ان هو متاهب، بيبقى ليه طول الوقت ده كان عايش على ضافره، ادرينالين عنده عالي جدا، لان طول الوقت هو مش عارف هيتلام او ينتقد على ايه ومطلوب منه مبرر، و24 ساعه عاوز يفصل، وبيتربى على نقد الذات، طول الوقت بيجلد ذاته.